هاد الوصفه خطيره للكحبه وللبرد. كتاخدوا شريحه كتحلوها، كتوضعوا فيها كل وحده كتوضعوا فيها فص ديال الثوم، كديروها في كسكاس كبر ما كتعمروها بالماء وكتغطيوها بالسلوفان، اولا انا ما عنديش سلوفان غطيتها بالبلاستيكه بيضاء كتمعسوها، اولا كديروها في الهار. كنضيفوا زيت العود، كنخلطوا حتى كتنسجم المكونات مع بعضياتها. من بعد نبداو ناخذوا معلقه من هذا الخليط اللي كنبغيو الناس. هاد الوصفه خطيره ومجربه، وكانوا كيديروها جدودنا بكري للكحبه والمغرب. كنتمنوا الوصفه تعجبكم، دعموني باللايك والاشتراك وشي تعليق زوين، وخليتكم في رعايه الله.